السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة صفاي بالانس بوجبة أو بغسالة جديدة إن شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم تورتاس دي غريغو، دايرين بحال تورتاس امريكاناس ولكن كيجيو بالمذاق ديال غريغو. غادي نحتاجو زلافة عامرة ديال الدقيق الفورس، نص باكية ديال الخميرة ديال الحلوى، كاس عامر ديال الحليب، نص كاس نتاع العنبه ديال السكر سنيده، وبيضه، وشويش نتاع الملح على حسب المذاق ديال كل واحد، ومعلقه كبيره ديال اروما ديال الفانيليا. وغادي نحتاجو الكرياغو اللي عنده بحال هاد السطل بحال اللي عندي انايا ياخذ منه 3 نتاع المعالق كبار، واللي عنده حك نتاع كرياغو يستعملو كامل، يعني ما يعادل حك ديال كرياغو. من الاحسن على انه يكون هذا النوع ديال دانون اولا ديال الزبادي، ما يكونش شي دانون اخر ناقص يعني من الكراسه اولا دانون مسوس اولا بالنكهات. من الاحسن يكون كرياغو ناتورال بحال هذا باش كيجي فيه ديك المذاق يعني concentrado del griego. Ok, hola amigos y amigas, hoy vamos a preparar tortas de griego. Son parecidas a tortas americanas, pero vienen con el sabor concentrado de griego. Por ello vamos a necesitar un bol lleno de harina, medio sobre de levadura, un vaso lleno de leche, medio vaso pequeño de azúcar, un huevo, pizca de sal, una cuchara de vainilla. Vamos a necesitar bueno, en mi caso, como tengo así una jarra de griego, pues voy a coger 3 cucharadas grandes soperas de griego. En el caso de que tengáis un vaso de griego como lo venden en los supermercados, vais a necesitar un vaso lleno de griego. Vamos a preparar. Primero cogemos leche, vamos a añadir huevo, pizca de sal, azúcar y una cuchara de aroma de vainilla. Vamos a batirlo bien. Okay. Vamos a batirlo así, ligeramente. كيف كتشوفوا معايا انا درت الحليب، درت الملحه والسكر والبيضه والخميره، خليتها حتى الاخر. La levadura la dejamos al último. غادي ناخذوا كي قلت لكم 3 نتاع المعالق ديال الياغورت، ما يعادل حك صغير ديال دانون اولا ديال كرياغو. كما قلت لكم خاص يكون كرياغو، ما يكونش شي نوع اخر كي شفتوا معايا. كنخلطو مزيان. vamos a batirlo bien. واخا يبقى يعني ديك المكونات ما تخلطاش مزيان، معليش انا غادي نستعمل الخلاط الكهربائي اللي غيخلط ليا دغيا باش يتخلط كلشي مزيان. غادي نفرسي هاد الطحين بحال اللي كتشوفوا معايا، زلافه كلها un bol entero. الا شفناه بانه ثقال بزاف كنزيدوا له الحليب. على حسب الدقيق ديال كل واحد. انا غادي نزيد نص كاس ديال الحليب لان هذا الدقيق هذا كيشرب. بسم الله.
نص كاس نتاع الحليب، فعلى حسب الدقيق ديال كل واحد. Como he dicho, que es depende de la harina de cada uno. Si veis que está la masa muy espesa, añadimos medio vaso de leche o bien añadimos más, depende de cada uno, pero la masa tiene que venir más o menos ni espesa ni ligera, así tiene que venir. Ahora voy a coger un batidor eléctrico para batir, para batirlo bien. الرائحة ولا المذاق روعة صراحة، وحتى في الماكلة ديالو كيجي بزاف. Ahora que ya lo tenemos, vamos a añadir levadura. Solo la mitad de la levadura، فقط النصف نتاع الليفادورة، وغادي نخلط. غادي نحيد هادشي اللي مع الجناب باش يتخلط. بعد ما العجينه ديالنا ارتاحت كيف كتشوفوا معايا، غادي ندير مغرفه ما عمراش، يعني غير شي شويه، نديرها هنايا في السونطر ديال المقله باش يجيو صغيورين و ميم طون ما يجيوش معجنين بزاف. بعد ما سخنات لي المقله كيف ما قلت لكم كتجي العجينه ثقيله. Como veis la masa es un poco espesa. بسم الله. كنحاولوا ما نديروهمش كيف قلت لكم بزاف د العجينه باش ما يجيش معجنه. غادي نخليهم واحد شويه. كيتجعب بحال البغرير، ولكن واخا هكا حنا كنقلبوه باش ما يتحمرناش بزاف من التحت، لان فيهم السكر. الا خليناهم بزاف غادي يتحرقوا ولا يجيونا محمرين بزاف. بحال هكايا كنقلب، لان من بعد غادي نزيد نحمرها. الاول خاصها طيب مزيان وعاد تحمر، لان التحمر دغيا غتحمر فيها السكر بزاف كيف قلت. شد راسها شويه. كيجيو رائعين الصراحه، نهار اللي جربتهم وانا كنديرهم كيجيو رائعين. فهادي واحد النهار ما كانش عندي، يعني كانش عندي المقادير بزاف، كان عندي دانون، قلت لي مالا ندير هاد كرياكو شوف اش من نتيجه غتعطي. فصراحه جاو رائعين. كيجيو حتى خفيفين، كيجيو خفيفين في المذاق، وحتى في البيسو كيجيو خفيفين، كيجيوش ثقيل.
دابا غادي نبقى كنقلبها باش كتحمر. Como decía que hay diferencia entre los crepes y las tortas americanas. Los crepes vienen sin levadura y las tortas americanas sí que tienen levadura y depende de qué tipo de torta es. بحال دابا هادي صافي غادي نحيدها نديرها في شي طبسيل. عاوتاني ندير واحد شويه. بسم الله. صافي انا نبقى معهم هكا حتى نطيبهم كاملين. هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو رائعين في المذاق وحتى في الريحه ديالهم كتجي الرائحه ديال الكرياكو عاطيه بزاف. النصيحه الوحيده اللي نقدر نقول لكم كل ما زدتوا كرياكو ماس كل ما كتجي فيهم الريحه زوينه وحتى المذاق وكيجيو مفشفشين وخفيفين. انا غادي ناخذ وحده وغادي ندير لها تشوكو، يعني صاصه ديال شوكولاتي. كيجي رائع، كتجي كيف كتشوفوا معايا. Como he dicho amigos que estas tortas de griego a mí me encantan, con el sabor que tiene me encantan. Si queréis añadir más cucharas de griego pues podéis, así viene más el sabor y la textura también viene buena. هادو هما النتيجه ديال تورتاس امريكاناس بغريغو، كيجيو رائعين. الا بغيتو تجربوهم في الدار فراه ما كياخذوش مقادير بزاف كيف شفتوا معايا. بونو كنتمنى من الله تكون عجبتكم الوصفه نتاع اليوم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.